أهلا بيكم. هل بتعاني من أعراض الاكتئاب الموسمي ونفسك تتجنبها أو تحد منها؟ عايز تكون أكتر حيوية في فصل الشتاء؟ عايز تحافظ على نشاطك وتركيزك في الأيام الباردة؟ لو عايز تعرف إزاي تعالج أعراض الاكتئاب الموسمي تابعنا في حلقة النهاردة. زي ما شرحنا في الحلقة اللي فاتت إن السبب الرئيسي للاكتئاب الموسمي هو قلة الضوء اللي بيوصل لجسم الإنسان وبيسبب خلل في الساعة البيولوجية وبينعكس في صورة خلل في بعض الهرمونات في الجسم. فعشان نحد من أعراض الاكتئاب الموسمي أو نتجنبها محتاجين نشتغل على السبب الرئيسي وهو قلة الضوء، وده عن طريق زيادة التعرض لضوء الشمس قدر الإمكان، ولو تعذر يمكن اللجوء للعلاج الضوئي على يد متخصص. كمان محتاجين نشتغل على طرق علاج الخلل الهرموني اللي بيحصل في الجسم، وده بيكون عن طريق ممارسة الرياضة بشكل منتظم وتناول نظام غذائي يساعد الجسم على استعادة التوازن الهرموني، وده ممكن نحققه عن طريق تناول الأكلات دي. أول حاجة البروتينات الخالية من الدهون زي صدور الفراخ أو لحم الرومي، لأنها بتكون غنية بالأحماض الأمينية اللي بتحارب التوتر وتحسن الحالة المزاجية. تاني حاجة الأكلات الغنية بالأوميجا 3 زي لحم السلمون، المكسرات، بذور الكتان، لأنها بتحسن الحالة المزاجية وبتدعم نشاط المخ. تالت حاجة التوتيات زي التوت الأزرق أو الفراولة، لأنها بتحمي الجسم من إفراز هرمون الكورتيزول أو هرمون القلق اللي بيحفز جزء من المخ مسؤول عن تخزين الذكريات والانفعال العاطفي. ورابع حاجة الأكلات الغنية بالفوليك أسيد أو حمض الفوليك زي الخضروات الورقية، بذور عباد الشمس، الشوفان والعدس، لأنها بتساعد الجسم على تصنيع هرمون السيروتونين أحد هرمونات السعادة اللي بيقل في الجسم نتيجة الاكتئاب الموسمي. خامس حاجة الأكلات الغنية بفيتامين B12 زي البيض، المحار، اللبن ومنتجاته واللحوم الحمراء، لأنها بتساعد في علاج الاكتئاب والحد من أعراضه. وسادس حاجة الأكلات الغنية بفيتامين د زي البيض، اللبن، المشروم والأسماك، علشان نعالج الخلل اللي بيحصل في الجسم نتيجة نقص فيتامين د. سابع حاجة الشوكولاتة السادة، لأنها بتحتوي على مركبات البوليفينول المضادة للأكسدة واللي بتساعد الجسم على علاج الاكتئاب ومحاربة أعراضه. وتامن حاجة هو الموز، لأنه غني بالتريبتوفان أحد الأحماض الأمينية اللي بيستخدمها الجسم في تصنيع هرمون السيروتونين، ده غير أنه غني بالمغنيسيوم اللي بيساعد على النوم والاسترخاء. أخيرا ينصح بالحد من تناول السكريات لأنها بتبطئ عمل المخ، ده غير أن الارتفاع المفاجئ في مستوى السكر في الدم اللي بيسببه تناول السكريات البسيطة بيزود المشاعر السلبية ويؤثر سلبا على الحالة المزاجية. لو حضرتك طبقت النصايح دي على نظامك الغذائي هتشعر بتحسن كبير في أعراض الاكتئاب الموسمي. وعلشان التحسن يبقى سريع ينصح باللجوء لكوتش معتمد يساعدك في تجاوز الحاجز النفسي والتغلب على الأفكار السلبية المصاحبة للاكتئاب الموسمي. لو محتاج استشارة صحية أو مساعدة من كوتش معتمد تقدر تتواصل معايا عن طريق تطبيق الدكتور. أخيرا كونوا دائما معافين. أشكركم.